خالدنا اقبل على ام المصايب والصلاط تذوب مدري تنصهر بس الاكيد انها تسيح اشبهه بالغصن كل ما زاده المولى وبسط يمنى التواضع وانحنى والناس بعلومه تصيح يوم اجزلوا فيه المديح وسبقوا نادى غلط المدح فيني ما يصح وقبلي احساس المديح انا بفخر خادم خليفه بكر ابوي اهلي صفط وقته وجهده للبلد وترابه اللي لو يزيح تظهر قبور اجدادنا بجذور عشب منبسط لي من دماهم ثار يوم الماي عذره يستميح يسلم خليفه نجل شيخا عاند الصحراء وزمط نقرا في عيونه منهج المرحوم دون ما يبيح يبقى الفتى برضه واهله دوم اسمه مرتبط هم يملوه في اللقى لازم يوقف ما يطيح.